متابعينا الكرام، حياكم الله. راني في طريق تيفلت ان شاء الله بحول الله هي الدراجة وطريق السلامة للجميع. هاتو الحرارة. كي جاتكم طريق تيفلت الرباط؟ لاحظوا معايا راه الاشجار والطبيعة. الطريق الحمد لله راه زوينة كما كتلاحظوا معايا. هذه هي طريق تيفلت الرباط خميسات مكناس. راني وصلت لمدينة تيفلت على متن الدراجة الهوائية بعد ما درت انطلاقة مدينة مكناس ودزت على مدينة خميسات. دابا الحمد لله راني وصلت لمدينة تيفلت. كي جاتكم مدينة تيفلت؟ هي الدراجة. عرفتوا واحد الحرارة الإخوان، عرفتوا عييت ما نشرب في الماء وعييت والدقديقة. دابا غادي نشوف شي قهوة ولا شي بلاصة نشرب فيها شي ماء باردة ونعمر شي قرعة ديال الماء. وتحياتي لكم جميعا وشكرا لكم على التحفيز ديالكم والتعليق زوينة. الله يجازيكم بخير والله يكبر بكم الخوت. دابا ان شاء الله غادي نخرج مدينة تيفلت، غادي نشد الطريق الى مدينة الرباط. لا زالت الطريق مستمرة. تبارك الله الاخوان، راهي في الخرجه ديال مدينة تيفلت في اتجاه مدينة الرباط. عرفتوا الطريق ما فيها لا ما لا والو، واحد الحرارة. اشتريتي واحد القرعة ديال الماء عند صحاب القهوة في الطريق اللي تيبيعوا القهوة صحاب السيارة، شريت عندهم واحد القرعة ديال الماء جديدة. بسم الله. عرفتوا واحد الحرارة واحد الشرقي، عرفتوا نشفتها الخوت. ها هي الدراجة. دابا راه جالس في واحد station هنايا ترتاح. لاحظوا معايا الشمس كي داير، عرفتوا الشمس طايبه سخونة. دابا غادي نرتاح هنا شي شوية واحد 10 دقائق في الخرجه ديال تيفلت باش غادي نكمل الطريق ان شاء الله الى مدينة الرباط. نرتاح شي شوية في هذا ال gazon هذا كما كتلاحظوا معايا، لان ما واحد الحرارة مفرطة بزاف. الله. وتحياتي لكم جميعا اينما كنتم.